الثقوب السوداء آيات كونية تشهد على صدق القرآن الكريم. أهلا وسهلا بكم. الثقب الأسود كما يعرفه علماء وكالة ناسا هو منطقة من المكان ضغطت بشكل كبير فتجمعت فيها المادة بكثافة عالية جدا بشكل يمنع أي شيء من مغادرتها، حتى أشعة الضوء لا تستطيع الهروب من هذه المنطقة. ويتشكل الثقب الأسود عندما يبدأ أحد النجوم الكبيرة بالانهيار على نفسه نتيجة نفاذ وقوده. ومع أن الثقب الأسود لا يرى إلا أنه يمارس جاذبية فائقة على الأجسام من حوله. وقد تكلم العلماء كثيرا عن هذه الظاهرة، ولكن القرآن الكريم تحدث عن هذه الثقوب السوداء بوضوح أكبر. يخبرنا علماء الغرب اليوم حقيقة علمية، وهي أن الثقوب السوداء تسير وتجري وتكنس كل ما تصادفه في طريقها. وقد جاء في إحدى الدراسات حديثا عن الثقوب السوداء ما نصه أن الثقوب السوداء تخلق قوة جاذبية هائلة تعمل مثل مكنسة كونية لا ترى. عندما تتحرك تبتلع كل ما تصادفه في طريقها حتى الضوء لا يستطيع الهروب منها. وفي هذه الجملة نجد أن الكاتب اختصر حقيقة عن هذه الثقوب في 3 أشياء. أولا، أن هذه الأجسام لا ترى. ثانيا، أن جاذبيتها فائقة وتعمل مثل المكنسة. ثالثا، تسير وتتحرك باستمرار. وربما نعجب إذ علمنا أن هذا النص المنشور في عام 2006 قد جاء بشكل أكثر بلاغة ووضوحا في كتاب منذ القرن السابع الميلادي. فقد اختصر القرآن كل ما قاله العلماء عن الثقوب السوداء ب3 كلمات فقط. يقول تعالى: فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، من سورة التكوير الآية 15 و16. ونحن في هذا النص أمام 3 حقائق عن مخلوقات أقسم الله بها، وهي: أولا، الخنس أي التي تختفي ولا ترى أبدا، وقد سمي الشيطان بالخناس لأنه لا يرى من قبل بني آدم. الجوار أي التي تجري وتتحرك بسرعات كبيرة. 3، الكنس أي التي تكنس وتبتلع كل ما تصادف في طريقها. ماذا يعني ذلك؟ منذ القرن السابع الميلادي لم يكن أحد على وجه الأرض يتصور أن في السماء نجوما تجري وتكنس وتجذب إليها كل ما تصادفه في طريقها، ولم يكن أحد يتوقع وجود هذه النجوم مع العلم أنها لا ترى أبدا. ولكن القرآن العظيم كتاب رب العالمين حدثنا عن هذه المخلوقات بدقة علمية مذهلة، وبالتالي نستنتج أن القرآن يسبق العلماء في الحديث عن الحقائق الكونية، وأن هذه المخلوقات ما هي إلا آيات تشهد على قدرة الخالق في كونه. وهذا يدل على أن القرآن الكريم كتاب الله تعالى وليس كتاب بشر. يقول عز وجل عن كتابه المجيد: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.